السلام عليكم، واش راكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نكمل لكم السابع تاع البارح تاع تبسي تاع les salés و les sucrés bien sûr. راكم تشوفوا les panés، burger، verrines و tarte au citron، الغازوز والماء. شوفوا البوفيه اللي درتو وحده. هنا راني ندير لكم détaillé étape par étape. هنايا كيما راكم تشوفوا هاد l'assiette فيها les gâteaux secs mélange باش نجوزو القهوه. هنايا زادوا لنا هاد le gâteau تاع chocolat، un gâteau sec fourré ب la framboise، voilà. Bien sûr شبح القعدة بلا ما ننساوها، شبح القعدات الجزائرية الا وهي الطمينه. Bien sûr طمينه النفسه ما كاش اروع منها. وطولنا هاد les serviettes فيهم les cuillères تاع الطمينه شويبين هكايا متحوفين. كي العادة والعوايد l'étape préférée تاعي وهي كي سرفو لاتاي. كيما تعرفوني انا من عشاق لاتاي، وحطلنا معاه المكسرات وموراها سرباولنا les boîtes تاع الكاطو و les dragées، les boîtes تاع طمينه تانيك اللي ما كلاش تما يدي معاه. المهم في هاد le pack داروا deux boîtes، وحده تاع العسل وحده تاع اللوز، نوريه لكم في.